السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبدئيا كده قبل ما نبدأ الفيديو لازم تنسى الامتحانات والنتيجة. الامتحانات خلصت وربنا اختار لك الأفضل، حتى لو انت مش شايف كده. دلوقتي انت في أجازة، يعني وقت الراحة وإعادة الشحن، وقت انك تستمتع فعلا وتنام براحتك وتعمل اللي انت عايزه. لكن هل هتضيع الأجازة على التليفون والسوشيال ميديا زي كل مرة، ولا هتستغلها وتخليها بداية لتغيير حقيقي في حياتك؟ الفيديو ده هيساعدك تعمل فرق في حياتك وتستفيد من الأجازة قدر الإمكان. وهنا مش قصدي انك هتضغط نفسك وتذاكر في الأجازة زي فترة الدراسة، لا أكيد مش كده. انت في أجازة، ولكن الهدف من الفيديو انك تستفيد من وقت فراغ اللي بتكون حاسس فيه بالملل وتطور من نفسك للافضل. الفيديو هيكون متقسم الى 4 اجزاء. الجزء الاول هنتكلم عن مهارات تقدر تشتغل بيها وانت طالب، والجزء الثاني هنتكلم عن مهارات هتفيدك في دراستك فيما بعد، والجزء الثالث هنتكلم عن حاجات اساسيه لازم تبقى جزء من يومك، والجزء الرابع هنتكلم عن روتين بسيط تبدا بيومك صح. يلا بينا نبدا بالجزء الاول من الفيديو اللي هنتكلم فيه عن مهارات تقدر تشتغل بيها وانت طالب. اول مهاره المونتاج، وده معناه انك تعدل الفيديو من ناحيه الصوت او الاشكال اللي بتظهر في الفيديو، وده ممكن تتعلم من كورسات على يوتيوب مجانية. ومن بعدها لو اتقنت المونتاج تقدر تشتغل أكيد وتبدأ تعدل فيديوهات بمقابل مادي. ولو عايز تعرف هتبدأ شغل ازاي ومع مين، استنى بعد المهارة الجاية دي هقول لك ازاي، لأنه مرتبطين ببعض شوية. والمهارة التانية الجرافيك ديزاين، يعني تصميم الصور زي الصورة المصغرة اللي بتشوفها على أي فيديو يوتيوب وبتخليك تضغط على الفيديو، ودي برضو تقدر تتعلمها بسهولة من كورسات مجانية على اليوتيوب. ابحث على اليوتيوب، اكتب مثلا الصورة المصغرة وتظهر لك فيديوهات تشرح لك الموضوع بشكل أكبر عشان وقت الفيديو هنا. طيب لو اتعلمت المهارات دي هتبدأ شغل ازاي؟ اسهل طريقة تجيب بيها عميل وتشتغل معاه انك تجهز رسالة وتوضح فيها مهارتك وتعرض الشغل مجاني لمدة اسبوعين مثلا، وبعد ما تعمل الرسالة ابحث على يوتيوب عن اي درس لاي مادة، لانك هتعرض شغلك على مدرس لانه بيكون اكتر حد محتاج لده. المهم بعد ما تبحث عن درس دور على فيديو الصورة بتاعته مش حلوة او مش موجودة اصلا، وانا بتكلم هنا عن الصورة المصغرة اللي بتشوف منها عنوان الفيديو، لان الصورة المصغرة بتوضح غالبا حالة المدرس واحتياجه لمصمم مونتاج او جرافيك. وبعد ما تلاقي فيديو مفيش عليه صورة مصغرة كويسة اضغط على قناته وشغل اخر فيديو نزله على قناته وابعت له رسالتك المحترمة وطريقة التواصل سواء فيسبوك او واتساب، وممكن نتكلم عن الموضوع ده اكتر في فيديو منفصل عشان وقت الفيديو هنا. والمهارة الثالثة وهي تعلم البرمجة، وده هيعلمك ازاي تعمل تطبيق او لعبة او صفحة ويب او اي حاجة تانية خاصة بالمجال، ودي برضو تقدر تتعلمها ببلاش على اليوتيوب وابحث عنها. ولكن انك تتعلم برمجة محتاج تقريبا سنتين لان المجال واسع، لكن العائد المادي ضخم بمعنى الكلمة. وممكن تبحث وتتأكد من مرتبات المبرمجين على اليوتيوب، وكمان هيبقى دخل ثابت وتضمن لنفسك شغلانه مضمونه ومن غير جهد، لانها مطلوبه في مصر او خارج مصر بشكل اكبر. والافضل انك تبدا من دلوقتي وتخصص كل يوم ساعتين مثلا وتبدا. بعد ما شفت المهارات خد اللي يناسبك، بس مش لازم تعمل كل حاجه. ندخل في الجزء الثاني من المهارات اللي هتفيدك في دراستك، انك تاخد كورس انجليزي. لو لسه مبتدئ والانجليزي بايظ معاك ارشح لك قناه ذا امريكان انجلش، ودي اكبر قناه لتعليم اللغه الانجليزيه في العالم. والكورس بيتكون من 4 مستويات هيخلوك تقفل امتحان ثانويه عامه بكل سهوله من غير مبالغه. فعلا تقدر تقفل الامتحان والكورس مجاني تماما. ممكن تستفسر اكتر عن القناه على اليوتيوب عشان وقت الفيديو هنا. الحاجه التانية قراءه كتب، ودي هتزود مفرداتك وهتخليك اذكى في التفكير والتعبير وهتفيدك في حياتك عموما مش في الدراسه بس. والحاجه الثالثه العاب الذكاء زي تطبيقات الالغاز الرياضيه، ودي بتكون فيها اشكال هندسيه واسئله غيرها تعتمد على الذكاء وطرق الحل، ودي هتخلي مخك دايما مركز وما تفكرش بطريقه تقليديه. والحاجه الثالثه اسمع قصص قصيره بالانجليزي، ودي عباره عن افلام كرتون لكن بالانجليزي، ودي بتحسن نطق كويس وهتلاقي نفسك تلقائيا بتتكلم زي الاجانب. ندخل في الجزء الثالث من الفيديو اللي هنتكلم فيه عن التزامات يوميه مهمه. نبدا بالجانب الديني. اعمل تحدي مع نفسك انك تلتزم باذكار الصباح والمساء، لان دي اللي بتحميك في يومك باذن الله. وصلي الفروض في اوقاتها، وخصوصا صلاه الفجر اللي اغلبنا مش بنصليه غير الساعه 10 الصبح. وكمان خصص لنفسك ورد يومي من القران حتى لو صفحه واحده بس، استمر عشان تبقى قريب اكتر من ربنا. بعد ما اتكلمنا عن الجانب الديني هنتكلم عن الجوانب الحياتيه، يعني الحاجات اللي هتعملها في يومك عشان تحس بلذة الاجازه، ومنها انك تطلع تروح اماكن كتير. ابسط حاجه لو مفيش مكان تروحه انك تطلع فوق على سطح البيت بس من غير التليفون عشان تعرف تقعد وانت مبسوط، والتليفون كده كده بيكون معاك على طول في كل حته. والحاجه التانيه مارس رياضه حتى لو بسيطه، حتى لو هتمشي في اي مكان المهم تتحرك وخلاص. والحاجه التالته مارس هواياتك، يعني لو بتحب ترسم روح ارسم، بتحب تلعب كوره العب براحتك، انت في اجازه ولازم تتبسط وتستجم كده واعمل اللي انت بتحبه. والحاجه الرابعه اتواصل مع اصحابك، بلاش تعيش معزول في عالم السوشيال ميديا، اتكلم مع اصحابك. والحاجه الخامسه ما تعملش حاجه، ايوه اقعد مع نفسك من غير اي حاجه تشغلك تماما، من غير برضو التليفون لغايه ما تمل. هتلاقي نفسك افتكرت افكار وحاجات كتير عايز تعملها، لان الابداع بيجي بعد الملل. والحاجه السادسه اعمل روتين عشان تنظم وقتك وتعرف هتعمل ايه في يومك، وخليك عارف يومك هيمشي ازاي. ندخل في الجزء الرابع واللي هنتكلم فيه عن روتين بدايه اليوم. هتبدا يومك من صلاه الفجر وبعدها تقرا اذكار الصباح، وبعدين اقرا وردك من القران، وبعدين تفطر، وبعدين حرك جسمك شويه برياضه خفيفه. وبعد ده كله تقدر تبدا يومك في التعلم بعد ما تكون حددت هتتعلم ايه من المهارات اللي فاتت. وفتره التعلم دي ممكن تبقى من ساعتين الى 3 ساعات او اكتر على حسب رغبتك
كمان. دي اجازه مش محتاج ضغط، بس حاول تلتزم. بعد ما تخلص فتره التعلم تقدر تكمل يومك عادي وتتبسط براحتك، وتقدر تستخدم التليفون عادي بس بلاش على طول. ولو عملت الحاجات دي الاجازه دي ممكن تكون نقطه تحول في حياتك كلها. افتكر انك تستحق تبقى افضل نسخه من نفسك. استغل وقتك وابدا دلوقتي. وكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى اكون قدرت افيدكم بالفيديو ده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.